بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى أعزائي التلاميذ في قناتكم الماط سهل مهل. كيف ما وعدتكم أنني كل أسبوع غادي نبقى ننزل سلسلة من التمارين اللي كتخص مستوى الأولى إعدادي، خيار دولي فيما يخص مادة الرياضيات وكذلك مادة الفيزياء. اليوم أول سلسلة اللي غادي ندرج اليوم في القناة، وهي متعلقة بالدرسين الأولين في مادة الرياضيات، اللي هو الدرس ديال لي زوبيراسيون سيغ لو نومبر ديسيمو، وكذلك الدرس الثاني اللي هو لي نومبر اون اكريتور فراكسيونير. دونك طرقنا في جوج ديال لي فيديو. الدرس الاولاني الفيديو راه كاين في القناه، والدرس الثاني كذلك الفيديو ديالو راه كاين في القناه. يعني شفنا جميع القواعد العامه اللي كيمكن تعتمد عليها باش تحل جميع المشاكل او المسائل الرياضيه فيما يخص هاد الدرسين بجوج. اذا دابا غادي ندوزو ان شاء الله ليفالياسيون، داكشي اللي قرينا واش شدينا فيه شي حاجه ولا ما شدينا والو. دونك اليوم ان شاء الله غيكون عندكم 8 ديال لي زيكزارسيس في هذه السلسله، هاد 8 ديال التمارين. نبغيكم تشدوا ورقه وستيلو. دابا جبد ستيلو وجبد ورقه، ماشي ورقه عاديه، جبد شي ورقه كبيره ولا شي دفتر، بحيث كاينين 8 ديال التمارين وخاصهم شويه ديال الخدمه. نبغيكم تصبروا حتى الاخر لحقاش غتستافدوا مزيان، وليداتي كونوا على يقين غتكون النتيجه اليوم ان شاء الله فعاله بالمزيان. دونك على بركه الله ننطلق. اذا le premier exercice calcule en détaillant les expressions suivantes. يعني غادي نحسبوا ولكن مع التفصيل، ماشي ندير العمليه نجي نزرب عليها، ندير التفصيل او بالتدقيق او بالتفصيل الممل كما يقول. A égale 2 fois entre parenthèses 7 plus 9. A égale 2 fois 7 plus 9. Et le 7 plus 9 c'est entre parenthèses. Donc n'oubliez pas, s'il y a les parenthèses, qu'est-ce qu'on va faire? D'accord? Donc s'il y en a les parenthèses, on effectue d'abord les calculs qui sont dans les parenthèses. يعني إلا كان عندنا الأقواس دائما كنبداو بحساب ما بداخل الأقواس. ما تجيش وتحسب لي لا ملتيبليكاسيون لا لا ديفيزيون لا لاديسيون، لا نو، ما بداخل الأقواس هو اللي كيتحسب الأولاني، عاد باش كنجيو نشوفو حوايج أخرين. داكوغ، نخليوها في بلاصتها ونحسبوها. اوكي. B égale 3 plus 9 divisé par 3 plus 6. Donc ici, cette expression, il contient l'addition, la division. Donc, on doit savoir par quoi commencer. Donc, s'il y a la division ou bien la multiplication, comme on le sait tous, la multiplication et la division sont prioritaires sur l'addition et la soustraction. كيف كنعرفوا جميع أنه الضرب أو القسمة عندهم الأولوية مقارنة مع الجمع أو الطرح. إذا إلا كانت عندي واحد السلسلة أو واحد ليكسبريسيون، واحد التعبير رياضي فيه الجمع وفيه القسمة وفيه الضرب وفيه الطرح، إذا خاصني نسبق الضرب والقسمة عاد باش ندوز للجمع والطرح. D'accord? Donc B est égal à 3 plus 9 divisé par 3 plus 6. Maintenant, on sait très bien par quoi commencer. C, 8 fois, entre parenthèses, 5 plus 3 plus 16 divisé par 8 moins 2. Donc cette expression, il contient toutes les opérations et aussi les parenthèses. Donc, كيف قلت لكم من قبل، إلا كان عندنا لي بارونتيز كنبداو بهم هما الأولين، عاد واش كندوزو للضرب، عاد واش كندوزو للقسمة، اللي كندوزو للجمع أو الطرح. كتذكير s'il n'y a que des additions et des soustractions, on fait le calcul de gauche à droite. إلا كان عندنا فقط الجمع أو الطرح بوحدو، دائما كنبداو من اليسار إلى اليمين. عقلوا معايا مزيان، هذه القاعدة راه مهمة. إلا كان عندنا فقط الجمع والطرح أو الطرح بوحدو، كنبداو من اليسار إلى اليمين. داكوغ. إلا ما كانش عندنا لا ملتيبليكاسيون، إلا كاين عندنا فقط كيف قلنا الجمع والطرح. Mais s'il n'y a que des multiplications et des divisions, ou bien que des divisions, on fait les calculs de gauche à droite.
إلا كان عندنا فقط الضرب والقسمة أو القسمة بوحدها نبداو من اليسار إلى اليمين، من اليسار إلى اليمين. دونك إلا كان عندنا الملتيبليكاسيون لا ديفيزيون نبداو من اليسار إلى اليمين، كان عندنا الجمع والطرح نبداو من اليسار إلى اليمين، كان عندنا الجمع بوحدو نبداو منين ما بغينا، كان عندنا الضرب بوحدو نبداو منين ما بغينا. دونك الجمع بوحدو الضرب بوحدو نبداو منين ما بغينا. داكوغ. الوغ نقدروا نقولها بالفرنسيه باش تعقلوا عليها مزيان. Ce n'est que les additions ou bien les multiplications, on fait les calculs dans l'ordre qu'on en veut. منين ما قال لنا راسنا نبداو. إلا كان عندنا الضرب بوحدو وإلا كان عندنا الجمع بوحدو. D'accord. ندوزو للدي. 9 plus 2 fois 7 moins 4 fois 5. Donc ici il y a l'addition, il y a la multiplication, il y a la soustraction. Donc toujours la priorité c'est pour oui ياديك دائما الأولوية لاش الضرب. D'accord. On continue. هذا l'exercice numéro 1. غادي ديروا دابا بوز بالنسبة للإكزرسيس s'il vous plaît ديروا بوز، حبس لا فيديو وشد الستيلو والورقة ديالك وبين الدفتر ديالك، كتب التمرين بعدا باش تزيد عليه عاوتاني التمرين الثاني والثالث والرابع حتى الثامن، وهذيك الساعة اللي دير بوز لا فيديو توتال وخدم التمارين ديالك عاد باش ترجع لا فيديو راه كاينه لا كوريكسيون ان شاء الله في الاخر. مي ما تمشيش لا كوريكسيون الا تزيرت في شي تمرين او في شي قاعده ما فهمتهاش ارجع للكتاب ديالي نشوف القاعده او رجع لا فيديو اللي داير لكم، راه كاينه لا فيديو فيها القواعد، رجع لا فيديو نشوف القواعد ديال الدرس ديالي نفهمهم مزيان ونعاود نكمل التمارين ديالي. دونك ندوزو نيميرو 2. Calculons en détaillant les expressions suivantes. La même question. غير الفرق اللي كاين هذه فيها اش لي فراكسيون. Donc E égale 60 sur, entre parenthèses 6, moins 2. Donc ici, on va faire quoi? واش غادي نحسبوها هكذاك؟ نجيو نحسبو 6 ناقص 2 نديرو كتساوي 4 ونقسمو 60 على 4 تعطينا 15؟ لا. دونك ضروري واحد القاعدة خاصنا نطبقوها لتما. داكوغ. حاولوا تذكروا لي شنو هي القاعدة إلا كانت عندنا الفراكسيون. داكوغ. F est égal 3 plus 18 fois 2 sur 9. La même chose. On ne va pas commencer par calculer ce qui est dans le numérateur, mais transformer d'abord la fraction à autre chose. اللي نبدا في الحساب. ما نبداش من الاول نبدا نحسب 3 زائد 18 في جوج وندير العمليه، مي حتى نغير هذيك الفراكسيون بعدا ما يبقاش عندي هذاك لو تري دو فراكسيون، هذاك السطر ديال عمليه الكسر ما يبقاش عندي، نغيرو ونبدا العمليه الحساب ديالي نرجعها العمليه عاديه اللي نكمل الحساب ديالي. داكوغ. كنظن راكم فهمتوني علاش كنهضر. الوغ هذا اكزرسيس 2. دير بوز كتب ليكزرسيس عاد باش دوز لاكزرسيس 3. Exercice 3. Réduire au même dénominateur les fractions. Donc هنا كنهضروا على اش ملي كنشوف لو فيرب réduire راه كنهضروا على اش توحيد المقامات. دونك المقام هو dénominateur. لي فراكسيون هما اللي كتشوفوا قدامكم 6 على 5 6 sur 5 et 2 sur 3. Donc on a deux fractions qui n'ont pas le même dénominateur. Alors on va bien sûr réduire ces deux fractions au même dénominateur. نوحدوا المقامات ديال هاد العددين الكسريين. لتوحيد المقامات راه درنا القاعده وراه كاينه في لا فيديو، نشوفوا لا فيديو ونجيو نوحدوا المقامات. 1 على 6 اي 7 على 2. 1 sur 6 c'est 7 sur 2. Donc ici le premier dénominateur est le multiple de deuxième dénominateur. Donc dans ce cas-là, on va garder le premier et on va bien sûr réduire le deuxième. Donc انا تقريبا بحال عطيتكم الجواب وحاولوا تجاوبوا عليه وما يكونش فيه خطأ. هذا exercice numéro 3. Exercice numéro 4. Compare les nombres suivants. Compare, c'est le verbe comparer يعني قارنة. إذا هنا كنديروا مقارنة تاش الأعداد اللي هي كسرية. Donc on va comparer les fractions. E 12 sur 20 et 5 sur 20. Donc qu'est-ce que vous remarquez? 12 sur 20 et 5 sur 20. Oui, c'est vrai. Ils ont le même dénominateur. Donc, puisqu'ils ont le même dénominateur, qu'est-ce qu'on va faire? On va comparer quoi? Donc, c'est ça la question. هذا هو السؤال. شنو اللي غادي نقارنوا إلا كان عندهم نفس المقام؟ يعني المقام راه موحد، إذا شنو خاصنا نقارنوا؟
هذا هو الجواب. ندوزو لاش الى رديتو البال في او كاين عندنا المقامات بحال في اش هي اش كاين فيها البسط بحال. Donc s'ils ont le même numérateur, qu'est-ce qu'on va faire? On compare quoi? إذا شنو غادي نديرو شنو غادي نقارنو؟ واش غادي نوحدو المقامات ولا غادي نقارنو غير المقام ونعطيو النتيجة؟ دونك تذكروا لي القواعد اللي درنا في لا فيديو ou bien رجعوا لا فيديو. F 9 sur 12 et 7 sur 4. Donc une remarque, le 12 c'est le multiple de 4. دونك حاولوا ديروا المقارنه ديال هاد العددين اعتمادا على القاعده اللي كتقول لك الا كان واحد المقام مضاعف للمقام الثاني اشنو غادي نديرو في التوحيد. جي 8 على 3 et 3 على 7. Donc oui, 8 sur 3 et 3 sur 7, on va bien sûr les comparer en réduisant d'abord leur dénominateur et après on va passer à la comparaison. Donc ça c'est numéro 4. دي repose la vidéo, كتبوا الاسئله ديالكم. دابا كتبنا التمرين الاولاني، كتبنا التمرين الثاني، كتبنا التمرين الثالث، نكتبوا التمرين الرابع وندوزو للخامس. ما تبداوش تجاوبوا من دابا. Exercice 5. Écrit avec le même dénominateur. هاد écrit avec le même dénominateur راه كتعني réduire هادوك les fractions au même dénominateur. يعني نوحدوا المقامات. Puis range tous ces nombres dans l'ordre croissant. Donc هنا ملي كنهضروا على الترتيب، donc range tous ces nombres dans l'ordre croissant. Quand on parle de l'ordre croissant, c'est-à-dire de commencer par la fraction qui a la fraction la plus petite à la plus grande. D'accord? Donc on va réduire d'abord les fractions au même dénominateur et après on va comparer les numérateurs et on va commencer par la fraction la plus petite à la plus grande. C'est l'ordre croissant. إذا كنوحدوا المقامات وهذا باش نقارنوا البسط، وهذيك الساعة نديروا الترتيب من الصغير للكبير. هذا هو l'ordre croissant من الصغير للكبير. هذا رقم 5. ديروا بوز، كتبوا التمرين رقم 5 وندوزو للتمرين السادس. التمارين راه سهله. علاش اخترت لكم انا هادو؟ كل حاجه خديت لكم منها نوع باش هي يعني الا فهمتوها مزيان، ركزتوا معايا فهمتوها معايا مزيان، راه ما غتلقوش مشاكل في التمارين الاخرى. Numéro 6. Écris avec le même dénominateur puis range tous ces nombres dans l'ordre décroissant. هنا العكس ديال الاولانيه ديال التمرين 5. هذاك l'ordre croissant يعني تصاعدي، هذا العكس يعني تنازلي من الكبير للصغير. On a 5 sur 12, 8 sur 3, 11 sur 4, 7 sur 6. Donc l'ordre décroissant, c'est-à-dire commencer par la fraction la plus grande à la plus petite. D'accord? C'est très clair. Exercice numéro 7. Complète les égalités suivantes. هنا غادي نكملوا أو أتميم المتساويات الآتية. لاحظوا معايا عندي 9 على 2, donc 9 sur 2 égale quoi sur 14. Donc pour trouver le numérateur de deuxième fraction, on va bien sûr essayer de connaître la relation entre 2 et 14. C'est quoi la relation qui réunit les deux? شنو هي العلاقة ما بين هذا المقام هذا 2 وهذا المقام هذا اللي هو 14؟ إلا عرفت شنو العلاقة اللي كتجمع بيناتهم راه صافي، راه عندي الحل سهل. La même chose pour deuxième égalité. 45 dans le dénominateur et 5 dans le deuxième dénominateur. Donc, شنو العلاقة اللي كتجمع ما بيناتهم 5 et 45. Pour avoir 45, qu'est-ce qu'on va faire? Donc تقريبا عطيتكم النص ديال الجواب. 16 sur 2 et 32. Donc حنا كنقلبوا على المقام ديال العدد الثاني بحيث هذا العدد هذا يكون كيساوي هذا العدد. دونك 16 كيفاش حصلنا على 32 انطلاقا من 16. نفس العمليه اللي غنديرو بالنسبه ل 2 pour avoir le dénominateur de deuxième fraction. Ici c'est différent. On a 63 et 90. Pour avoir 10, qu'est-ce qu'on a fait? Et pour avoir
ce nombre, qu'est-ce qu'on va faire? Alors, essayez de mettre en pause la vidéo. Je vais écrire d'abord l'exercice et passer pour l'exercice numéro 8. هذا آخر exercice simplifie les fractions suivantes en détaillant les calculs. غادي نديرو الاختزال. simplifie هي اختزال أو بسيط. دونك الاختزال ديال اش؟ الاختزال ديال هاد الكسور، هاد الأعداد الكسرية، ولكن مع التفصيل. بمعنى ما نجيش وندير مثلا 60 نقسمها على 20 وندير النتيجة، لا، خاصني نفصل. دونك 60 شنو كتساوي، 20 شنو كتساوي، يعني نكتبها بطريقة أخرى اللي كتحتوي على الجداء. المهم هادشي راه غادي نشوفو إن شاء الله وشفناه في لا فيديو. دونك A égale 60 sur 20، B égale 27 sur 9، C égale 25 sur 10، D égale 121 sur 11. Donc, la simplification, c'est écrire une fraction qui est égale à celle-ci, mais d'une façon plus petite. نكتبوا بواحد الطريقة يعني مصغرة إلى أقصى درجة، بحيث هذاك الكسر اللي وصلنا ليه الأخراني يكون غير قابل للاختزال، ما باقيش غير تختزل. هذا هو اللي كيتسمى التبسيط. دونك هادو هما التمارين الثمانية اللي كاينين عندنا. دابا غادي ديروا بوز لا فيديو، تحبسوا، ما بقيتش ترجعوا لهاد لا فيديو، تتكملوا التمارين ديالكم، جاوبوا عليهم. عندكم واحد 40 دقيقة راه كافية باش ديروا هاد التمارين، ربما قل كاع، ودوزوا هذيك الساعة للتصحيح، أو الليلة ما فهمتش حاجة رجع لا فيديو نشوف الدرس عاد باش نرجع نعاود التمارين ديالي اللي ندوز للتصحيح. دونك اون باس على لا كوريكسيون. قلت اون باس لا كوريكسيون ديال لي زيكزارسيس، ولكن ما كيعنيش انه تحط دابا الدفتر تجي لا كوريكسيون، نو، صاوب التمارين ديالك. يلاه بسلامة عليك، دير بوز، صاوب التمارين ديالك، ونتلاقاو من بعد نص ساعة. La correction des exercices. Donc, exercice numéro 1. Je calcule en détaillant les expressions suivantes. Donc, A égale 2 fois, entre parenthèses, 7 plus 9. On a dit que la priorité, c'est pour les parenthèses. Donc, ici, si vous remarquez, il y a une flèche. Donc, هاد السهم اللي درت لكم هنا شنو كيعني؟ كيعني أننا خصنا نسبقوا الحساب ديال ما بداخل الأقواس. Donc 2 fois 16, 16 منين جاتنا من 7 plus 9 égale 16. 2 fois 16 égale 32. C'est très facile. On passe pour B. B égale 3 plus 9 divisé par 3 plus 6. Donc on a l'addition et on a la division. Si on a l'addition et la division, la priorité c'est pour la division. Parce que la multiplication et la division sont prioritaires à l'addition et la soustraction. C'est très simple. Donc, ici, 3, on a gardé ce 3-là, plus 3, d'où vient-il? C'est 9 divisé par 3, égale 3, plus 6. 3 زائد 3 هاد 3 منين جاتنا من هاد عملية القسمة كتساوي 3. دونك 3 زائد 3 زائد 6. لاحظوا معايا هاد الفلاش اللي درت لكم هنا، كيف قلت لكم قبيله، إلا كانت عندنا فقط لاديسيون شنو نقدروا نديروا؟ نقدروا نبداو منين ما بغينا، ولكن هنا غادي نمشيو من اليسار الى اليمين باش نطبقوا هذيك القاعده اللي عندنا في الدرس، دو لا غوش فيغ لا دغوات. مي الا كان عندنا الجمع بوحدو منين ما بغينا نبداو، الا كان عندنا الضرب بوحدو منين ما بغينا نبداو. ولكن الا كان عندنا مجموعين العمليات كاع كاملين، هنا هاد الساعه خاصنا نقلبوا على لي بريوريتي، يعني فين كاينه الاولويه. دونك 3 بلس 3 ايكال 6 بلس 6 ايكال 12. شوفوا سي c'est égal à 8 fois, entre parenthèses 5 plus 3, plus 16 divisé par 8, moins 2. Donc cette expression contient les 4 opérations. La multiplication, l'addition, et la division, et la soustraction, et les parenthèses. Donc même si on a la multiplication et la division, mais on a les parenthèses, donc on commence par calculer ce qui est à l'intérieur des parenthèses. Donc 8 fois 8. منين جاتنا هاد 8 5 بلس 3 égale à 8. إذا حسبنا ما بداخل الأقواس. Plus 16 divisé par 8 moins 2. واش قربنا لهاد لا ديفيزيون؟ لا، خليناها كيف كاينه. نجيو عاوتاني للسطر ونبداو.
بدينا ب 64 منين جاتنا هاد 64 هي الجداء ديال اش ديال 8 في 8 كتساوي 64 شنو عندنا هنايا عندنا لا ملتيبليكاسيون عندنا لاديسيون عندنا لا ديفيزيون عندنا لا سوستراكسيون وقلنا بلا la multiplication et la division sont prioritaires sur l'addition et la soustraction. Donc 64, c'est le produit de 8 fois 8. Plus 16 divisé par 8, moins 2. Donc ici on a l'addition, la division, la soustraction. Donc on commence par la division. 64 plus 2. Donc نيجاتنا 2, 16 divisé par 8 égale 2, moins 2. دونك هنا عندنا جوج ناقص جوج هي صفر يعني غتبقى عندنا 64 ديريكت هادشي اللي غيديروا بعض التلاميذ ولكن انا من الاحسن كنقول لكم دائما نبداو من لا غوش فيغ لا droite pourquoi parce qu'on a l'addition et la soustraction et c'est préférable de commencer c'est pas préférable mais c'est une règle à suivre donc on commence de la gauche vers la droite 66 moins 2 égale à 64 passe par le D 9 plus 2 fois 7 moins 4 fois 5 9 plus 14 14 منين جاتنا من هاد السهم هذا شوفوا معايا 2 fois 7 c'est la multiplication عندها الأولوية ناقص 4 في 5 هذه ما حسبناهاش علاش حتى المرة الثانية 9 زائد 9 plus 14 moins 20 هاد 20 منين جاتنا 4 fois 5 ها درنا لكم السهم اللي هنايا باش تفهموا بلي راه لا ملتيبليكاسيون ودائما إلا كان عندنا المجموع وكان عندنا الجمع وكان عندنا الطرح غنبداو من اليسار الى اليمين دونك 23 هي 9 زائد 14 كتساوي 23 ناقص 20 كتساوي 3 داكوغ دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ليكزارسيس 1 اون باس بور لو دوزيام اكزارسيس exercice 2 je calcule en détaillant les expressions suivantes كيف قلت لكم نفس السؤال ولكن هاد المره مع لي فراكسيون دونك 60 sur entre parenthèses 6 moins 2 في هذه الحالة هذه qu'est-ce qu'on va faire on va transformer هاد الفراكسيون ديفيزيون دائما إلا كان عندنا فراكسيون كنحولوها لا ديفيزيون باش نرجعوا لدوك العمليات الاعتيادية ديال الدرس الأولاني دونك غتولي عندنا 60 ديفيزي بار entre parenthèses 6 moins 3 وهنا غنعطيو الأولوية للأقواس وغنديرو 60 ديفيزي بار 3 3 منين جاتنا هي 6 moins 3 égale à la fin 20 c'est très facile F égale à 3 plus 18 fois 2 sur 9. Donc 3 plus 18 fois 2 divisé par 9 égale 3 plus 36. D'où vient-il 36? C'est la multiplication de 18 par 2. C'est le produit. Divisé par 9. Alors هنا سبقنا الأولوية عطيناها لا ملتيبليكاسيون واخا كاين عندنا لا ديفيزيون علاش حيت كنعرفوا ان خصنا نبداو من اليسار الى اليمين donc ici 3 plus 36 divisé par 9 égale 3 plus 4 هاد 4 منين جاتنا c'est 36 divisé par 9 c'est la division 3 plus 4 égale 7 c'est très facile de passer d'une fraction à une opération qui contient la division. Exercice 3. Je réduis au même dénominateur les fractions. Donc, عندي جوج ديال لي fractions غادي ندير لهم توحيد المقامات. إذا غنبدا ب 6 على 5. Donc 6 sur 5 égale 6 fois 3, 5 fois 3. Pourquoi on a multiplié par 3? Parce que la deuxième fraction contient comme dénominateur 3. Donc 5 fois 3 غنضربوا المقام ديال هذا العدد الأول في المقام ديال العدد الثاني 5 fois 3 ومادام ضربنا هنا في 3 إذا حتى البسط خاصنا نضربوه في 3 حيت القاعدة شنو كتقول لنا؟ كتقول لك أنه إلا ضربنا المقام والبسط في نفس العدد فإننا نحصل على عدد يساوي هذاك العدد يعني ما كيتغيرش سواء إذا ضربنا أو قسمنا البسط والمقام على نفس العدد فإن النتيجة كتبقى هي أو كيساوي كنحصلوا على عدد كسري كيساوي داكوغ Donc 6 sur 5 égale 6 fois 3 sur 5 fois 3 égale 18 sur 15. Donc احنا لقينا العدد الأولاني المقام ديالو 15. 2 sur 3 égale 2 fois 5, 3 fois 5. Donc 2 fois 5 sur 3 fois 5. Pourquoi on a multiplié par 5? Parce que le premier nombre est là comme dénominateur 5. Donc fois 5 pour le dénominateur et le numérateur. Donc 2 fois 5 est 10.
3 fois 5 15. دونك احنا حصلنا على عددين 18 على 15 و 10 على 15 عندهم مقام موحد. دونك وحدنا المقامات ديال هادو. نجيو للاخرين. 1 sur 6 c'est 7 sur 2. Donc puisque 6 est le multiple de 2, dans ce cas-là on va garder le 1 sur 6 et on va réduire juste le dénominateur de deuxième nombre, 7 sur 2. Donc 7 sur 2 égale 7 fois 3 sur 2 fois 3. Pourquoi on a mis fois 3? Parce que pour obtenir 6, on doit multiplier 2 par 3. Alors جوج في 3 باش نحصلوا على 6 نضربوا 2 في 3 وبالتالي نضربوا حتى البسط في 3 يعني غتعطينا 21 على 6. دونك عندنا 21 على 6 وعندنا 1 على 6. هذا هو توحيد المقامات. داكوغ. دونك هنا الا رديتو البال الطريقه راه سهله. حاولوا ما امكن تخدموا تمارين راه كاين عندكم في المقرر ولا باغ انترنيت يون بوكو بزاف ديال التمارين اللي على هذا الغرار هذا. تمرين رقم 4 exercice 4. Je compare les nombres suivants. Donc on a deux nombres fractionnaires, donc on va les comparer. Donc pour comparer deux nombres, on doit bien sûr prendre en considération s'ils ont le même dénominateur ou non. Donc هذا l'exemple هذا بغينا نقارنوه. اول ما كنديرو شنو نشوفوا واش عندهم نفس المقام ولا لا. الا كان عندهم نفس المقام قارن غير البسط، ما عندك ما تخربق راسك بشي حاجه اخرى. عندهم نفس المقام. دونك علاش غنبرز راسي بتوحيد المقامات؟ ما غاديش نوحدوا المقامات حيت هما اصلا موحدين. اين اش غندير؟ راه غادي نقول لك غدير ليا الفقصه الا جيتي ووحدتي المقامات هما راه ديجا موحدين. دونك موحدين المقامات عندهم نفس المقام. اذا شنو غندير؟ غادي نقارن البسطين. عندنا 12 كبر من 5، اذا هذا العدد هذا كبر من هذا. 5 صغر من 12، اذا هذا العدد هذا صغر من هذا. سهله. دونك 12 على 20 اكبر من 5 على 20. علاش؟ حيت عندهم نفس المقام. داكوغ. نجيو نشوفوا هاد الاخرانيه بغيت نبدا بها هي الثانيه. هنا عندهم نفس المقام. نشوفوا هاد الاخرانيه ديال اش 140 على 2 و 140 على 5. هادو عندهم نفس البسط. دونك الا كان عندنا نفس البسط نمشيو نقارنوا المقامات. اللي عنده المقام الصغير هو العدد الكبير واللي عنده المقام الكبير هو العدد الصغير. دونك 140 على 2 كبار من 140 على 5. حتى الا قسمنا 140 7 ديال الدراهم الا قسمناها على 2 الناس ماشي هي الا قسمناها على 5. مفهوم؟ دونك الا كان عندنا مقارنه عددين لهما نفس المقام نقارن بسطيهما، واللي كيتوفر على البسط الكبير اذا راه هو الكبير. ولمقارنه عددين كسريين لهما نفس البسط نقارن مقاميهما، واللي كيحصل اللي كيتوفر على اصغر مقام راه هذاك هو العدد الكبير. ندوزو دابا لاف 9 sur 12 et 7 sur 4. 12 et 4 qu'est-ce que vous remarquez؟ شنو الملاحظه ديالكم؟ 12 و 4. تري بيان. 12 مضاعف لاش؟ الربعه. سي ان ملتيبل دو 4. دونك الا كان ملتيبل دو 4 qu'est-ce qu'on va faire؟ on va garder هاد لو 9 sur 12 هذا نحافظوا عليه. on va le conserver. ما نقربوش ليه نخليو كيف كاين ونديرو التوحيد ديال هاد المقام هذا. دونك 7 على 4 كتساوي 7 في 3 على 4 في 3 علاش درنا في 3 حيت 4 مضروبه في 3 كتعطينا 12. ها هي باش نحصلوا على 12 خصنا نضربوا في 3 المقام ونعاودوا نضربوا البسط حتى هو كذلك في 3 غتعطينا 21 على 12. اذا ها هي عندنا 21 على 12 وعندنا اش 9 على 12. شكون فيهم الصغير؟ هي 9. اذا 9 على 12 صغر من اش؟ ماشي من 21 على 12. غنعوضوها بقيمتها اللي هي 7 على 4. وهنا بهذه الطريقه هذه نكونوا قارنا 9 على 12 و7 على 4. نشوفوا رقم 8 G plutôt. Donc 8 sur 3 et 3 sur 7. Donc 8 sur 3 égale 8 fois 7 sur 3 fois 7. Pourquoi on a multiplié par 7? Parce que ce deuxième nombre contient comme dénominateur 7. إذا غنضربوا في 7 لأن المقام ديال هذا 7. 3 في 7 ونضربوا حتى 8 في 7 كتعطينا 56 على 21. 56 sur 21. Et on a 3 sur 7 égale 3 fois 3 sur 7 fois 3 égale 9 sur 21. Donc 3 في 3 على 7 في 3 علاش ضربنا في 3 لحقتش المقام ديال العدد الاولاني ها هو كيساوي 3. اذا حصلنا على 9 على 21. عندنا 9 على 21 وعندنا 56 على 21. شكون فيهم الكبير؟ هو 56.
حيت عندهم نفس المقام. نقارنوا البسط 56 كثر من 9. إذا هذا العدد 8 على 3 راه كبر من 3 على 7. كنظن دابا راه واضح المقارنة ديال العددين. أول حاجة كنديرو كنشوفو واش عندهم نفس المقام ولا واش عندهم نفس البسط. إلا كان عندهم نفس المقام نقارن بسطيهما، إلا كان عندهم نفس البسط نقارن مقاميهما. إلا كان عندهم مقامين مختلفين أشنو كندير في هذه الحالة؟ كنوحد المقامات بالطريقة العادية، وإلا كان واحد فيهم من المضاعفات ديال المقام العدد الثاني، في هذه الحالة شنو اللي خاصني ندير؟ خاصني نحتفظ بهذاك العدد، ما نغيرو، ما نخدم عليه، ما نقرب ليه، ولكن ندير التوحيد بالنسبة للعدد الثاني. داكوغ؟ دوزو الرقم 5. Exercice 5. Je complète les égalités suivantes. دونك هنا غادي نديرو الإتمام ديال هاد المتساويات. هنا إلا لاحظتوا ما كانش عندنا هاد العدد اللي بالأحمر 63، كانت عندنا 9 sur 2 égale quelque chose sur 14. دونك كاين لا غولاسيون اونتر 2 و 14. اشنو اللي كيجمع ما بين 2 و 14؟ دونك 14 إلا فككناها كتساوي اش؟ كتساوي 2 في 7. 2 في 7. إذا هاد 2 هادي اللي في هاد المقام فاش ضربناها؟ ضربناها في 7 باش حصلنا على 14. ضربناها في 7. إذا حتى هاد 9 هادي غنضربها في 7. دونك فاش ضربتي المقام غتضرب البسط. دونك 9 في 7 شحال كتساوي؟ 63. كنحطو 63 هنايا. نفس العملية بالنسبة لهادي ديال 16 في 32. 16 على 2 و 32 على شي حاجة كانت هنايا. دونك 16 على 2 كتساوي دونك 16. Pour obtenir 32, qu'est-ce qu'on va faire? On va multiplier 16 fois 2. دونك باش نحصلوا على 32 خاصنا نضربوا 16 في 2. إذا ضربنا البسط في 2 حتى المقام نضربوه في 2. إذا 2 في 2 تساوي 4. هادشي اللي درنا هنايا. نجيو لهذا ديال 81. ما كانش عندنا 81 ولكن منين جاتنا؟ عندنا هنا 9 sur 5 وعندنا لتحت 45. Donc pour avoir 45 ou bien pour obtenir 45, on va multiplier 5 par 9. Donc 5 fois 9 égale combien? 45. Donc puisqu'on a multiplié le dénominateur par 9, donc c'est évidemment on va multiplier les numérateurs par 9. Donc 9 fois 9 égale 81. Donc 81. نجيو لهادي عندنا هنا البسط ما كاينش، كاين عندنا المقام 10 وعندنا هنايا 63 على 90. دونك اشنو العلاقه اللي كتجمع ما بين 10 و 90؟ العلاقه اللي كتجمع بيناتهم ان 90 الا قسمناها على 9 كتعطينا 10. دونك 90 divisé par 9 nous donne 10. Donc on a divisé par 9 le dénominateur, donc le numérateur va être divisé aussi par 9. Donc 63 divisé par 9 égale 7 et on va marquer ici 7. J'espère que vous avez compris. C'est très facile. Donc, juste un peu de concentration. Exercice numéro 6. Je simplifie les fractions suivantes en détaillant les calculs. Donc, comme قبيله نيت في القراءة ديال l'exercice خاصنا نفصلوا هاد la simplification. Donc 60 شنو كتساوي؟ 60 égale 2 fois 30. دونك 30 كتساوي اش؟ 60. و20 كتساوي 2 في 10. دونك كنبداو مثلا نشوفوا واش هذا العدد من المضاعفات ديال العدد الاثنان. باش يكون من المضاعفات ديال العدد الاثنان قلنا خاص يكون رقم الآحاد كيساوي 0 أو 2 أو 4 أو 6 أو 8. باش يكون من المضاعفات ديال العدد الاثنان خاص يكون رقم الآحاد 0 2 4 6 8. أي عدد كيف ما كان إلا كان الرقم الآحاد ديالو هو 0 2 4 6 8 فإن هذا العدد من مضاعفات العدد الاثنان. دونك في هذه الحالة غنكتبوا 2 في 30 على 2 في 10 باش نحصلوا على 20. نختزلوا ب 2. On simplifie par 2. On simplifie par 2 et nous reste 30 sur 10. هاد 30 هذه على 10 والصافي ما بقاتش تختزل، لا بالعكس مازال. 30 اش كتساوي؟ 2 fois 15. Donc 30 égale 2 fois 15. 10 égale 2 fois 5. Donc on va simplifier par 2. Il nous reste 15 sur 5. Est-ce que 15 est un multiple de 2? Non. Est-ce que c'est un multiple de 3? Oui. Est-ce que 5 est un multiple de 2? Non. Est-ce que c'est un multiple de 3? Non. Est-ce que c'est un multiple de 5? Oui. Donc, puisqu'ils ont le même multiple qui est 5, on va commencer par, bien sûr, rendre ce nombre, le produit de deux nombres, c'est-à-dire 15 égale 5 fois 3, 5 égale 5 fois 1,
égale 3. Donc on a simplifié par 5, il nous reste 3 sur 1 qui égale à 3. Donc أي عدد مكتوب على شكل 3 على 1 فهو يساوي 3. وهاد 3 هذه يمكن نكتبوها على شكل 3 على 1. عندنا 10 يمكن نكتبوها 10 على 1. داكوغ. B égale 27 sur 9 égale 3 fois 9 c'est 3 fois 3. علاش درنا 3 هنا؟ حيت 27 من المضاعفات ديال العدد 3. دونك 3 في 9 وهنا عندنا 9 كتساوي 3 في 3. دونك on va simplifier par 3 qui égale 9 sur 3. Aussi on va faire la même chose, 3 fois 3 sur 3 fois 1, on va simplifier par 3, il nous reste 3 sur 1 qui égale 3. C'est très simple. دونك كنفكو هاد 27 هي 3 في 9. كيمكن نديرو هاد 27 هي 3 في 9 ونختازلو ديريكت ب9. نختازلو ديريكت ب9 وتبقى عندنا 27. ولكن هما شنو قال لك في السؤال؟ سامبليفي لي فراكسيون سيفونت اون ديتايون لي كالكول. هادشي هذيك ديتايون لي كالكول هي اللي خلاتنا نمشيو دقه دقه. داكوغ. سي égale 25 sur 10. Donc 25 c'est 5 fois 5 divisé ou bien sûr 5 fois 2. Donc on va simplifier par 5 et il nous reste 5 sur 2. D égale 121 sur 11. Donc égale 11 fois 11 sur 11. On va simplifier par 11 et il nous reste 11 sur 1 qui est égal à... C'est pas 1 mais c'est 11 plutôt. Donc هنا كاين واحد الخطأ s'il vous plaît سمحوا لي. هنا كتساوي 11 حيت اختزلنا بقات عندنا 11 على 1 كتساوي 11 ماشي كتساوي 1. داكوغ. عندكم تشوفوها هنا وتقولوا راه سميتو راه 11 على نو 11 على 1 كتساوي 11. اي عدد a sur 1 ايكال a x sur 1 ايكال x. اي عدد على 1 كيساوي هذاك العدد. دونك هنا راه كاين خطأ مطبعي لهنايا ردوا لي البال. 121 درنا كتساوي 11 في 11. دونك هنا جدول الضرب ديال 11 خاصنا نكونوا حافظينه. الا ما كنتش حافظو راه كاين واحد لا فيديو درتها راه قصيره فيها تقريبا نقول 3 ديال الدقائق فيها الطريقه المثلى كيفاش نطبق واحد التقنيه اللي هي غريبه وزوينه بزاف غتعجبكم. كيفاش نحسب الجداء ديال جميع الاعداد في 11 بواحد الطريقه اللي سهله. ملي كنقول 11 في 11 كنقول 121 كنقول 12 في 11 كنقول 132 كنقول 15 في 11 165. دونك في ثانيه ولا جوج كتولي كتجاوب. دونك راه كاينه لا فيديو سيروا راجعوها وان شاء الله يكون غير خير. كاين حتى التقنيه ديال كيفاش نحسب الجداء ديال 5 القسمه ديال 5 ديال المهم بزاف ديال لي فيديو راه غينفعوكم ان شاء الله. دونك ندوزو للتمرين رقم 7. J'écris avec le même dénominateur, je range dans l'ordre croissant. دونك السؤال اللي كان هو نوحد المقامات ومن بعد ندير الترتيب من الأصغر إلى الأكبر. l'ordre croissant هي من الأصغر إلى الأكبر. دونك 8 sur 3. لاحظوا معايا هنا كتبت 5 على 12 لو dénominateur commun est 12. دونك هنا 12 حنت من المضاعفات ديالاش ديال 3 وديال 4 وديال 6. إذا نحتفظوا به هو كمقام موحد مشترك وعاد فاش نبداو نوحدوا المقامات ديال الاخرين. دونك 8 على 3 8 sur 3 ايكال 8 fois 4 sur 3 fois 4 ايكال 32 sur 12. حيت باش نحصلوا على 12 خصنا نضربوا 3 فاش في 4. ضربنا المقام في 4 اذا طلبس نضربوا في 4. دونك اون اورا 32 sur 12 11 sur 4. دونك هنا عندنا 4 باش نحصلوا على 12 خصنا نضربوا في 3. ها هي 4 في 3 اذا حتى البسط نضربوا في 3 تعطينا 33 على 12. نجيو 7 على 6 كتساوي 6 باش نحصلوا على 12 نضربها في 2. ها هي 6 في 2 تساوي 12. اذا حتى هذا البسط هذا نضربوه في 2. 7 في 2 تساوي 14. 14 على 12. دونك هنا عندنا 5 على 12 ها هي عندنا 32 على 12 33 على 12 و14 على 12. حنا شنو بغينا؟ بغينا الترتيب من الأصغر إلى الأكبر. Donc je range dans l'ordre croissant, c'est-à-dire de commencer par la fraction la plus petite à la plus grande. Donc on va commencer par quoi? Par 5 sur 12. 5 sur 12. D'accord? Puis 7 sur 6. علاش درنا 7 على 6؟ حيت 7 على 6 اش كتساوي في الاخر 14 على 12 والاخر فيهم 33 و 32. اذا هذه هي اللي تابعها مباشره. عاد واش درنا 8 sur 3. بوركوا؟ باسكو 8 sur 3 ايكال 32 sur 12. عاد واش دزنا 11 sur 4 كي ايكال 33 sur 12. دونك من الاصغر الى الاكبر 5 على 12 اصغر من 7 على 6 8 على 3 اصغر من 11 على 4 كنقولوا انفيريور
à 7 sur 6. Donc هذه inférieure والعكس ديالها كتسمى supérieur. D'accord. Exercice numéro 8. 5 sur 36 le dénominateur commun est 36. Donc هذا العدد هذا المقام ديالو هو 36 هو المقام الموحد. دونك اللي غادي ندير غادي نوحد المقامات ديال الاعداد الاخرى. دونك 2 sur 9 ايكال دونك هاد 9 اللي عندنا في الدينوميناتور غنضربوها في 4 باش نحصلوا على 36 حيت المقام الموحد هو 36. دونك 9 في 4 تساوي 36. اذا حتى البسط غنضربوه في 4 تساوي 8. دونك 8 على 36. دونك 2 sur 9 égale 2 fois 4 sur 9 fois 4 égale 8 sur 36. Même chose pour 7 sur 4. Égale 7 fois 9 sur 4 fois 9. On a multiplié par 9, pourquoi? Pour obtenir 36. Donc si on multiplie par 9 le dénominateur, on va faire la même chose pour le numérateur. Donc 63 sur 36. 3 sur 12 égale 3 fois 3 sur 12 fois 3. Donc pour obtenir, ou bien pour avoir 36, donc on va multiplier par 3. Donc on a multiplié le dénominateur par 3. La même chose on va faire pour le numérateur. 3 fois 3 égale 9. Donc on a 36 comme dénominateur commun. Donc on va comparer les numérateurs. On a 5, 8, 63 et 9. Donc nous on va ranger dans l'ordre décroissant, c'est-à-dire de la fraction la plus grande à la plus petite. Donc on commence bien sûr par 7 sur 4. 7 sur 4 égale quoi? 63 sur 36. دونك هذه هي الكبيره. هادشي علاش بدينا ب7 على 4. شكون اللي صغر منها؟ 3 على 12. 3 على 12 كتساوي 9 على 36. شكون اللي صغر منها؟ 2 sur 9 8 sur 36. والاخرانيه هي 5 على 36. دونك من الكبير للصغير. دونك كان هذا هو التمارين اللي عندنا في السلسله الاولى فيما يخص الرياضيات اللي كيخص المستوى الاولى اعدادي خيار دولي. نتمنى ان شاء الله التمارين هذه تكون فادتكم ونتمنى تاخذوها كاساس، ولكن تخدموا تمارين اخرين حيت هادشي ما كافيش. تخدموا تمارين اخرين اللي على نفس السياق، والا ما فهمتوش شي حاجه او جاتكم شي حاجه اللي هي جديده عندكم لو نيميرو ديالي اتصلوا بيا او صيفطوا ان ميساج سيغ واتساب. وبالنسبه للتلاميذ اللي عجبوهم سميتهم لي فيديو او بين هاد التمارين هادو ما فيها بس يديروا لايك، يفعلوا الجرس باش يوصلوهم التمارين ويوصلوهم الدروس الجديده، وكذلك يديروا الاشتراك. وكيف قلت لكم الا كانوا مهتمين التلاميذ نتوما كتلاميذ او اولياء الامور اللي مهتم ما كاين حتى مشكل. كاين لو نيميرو ها هو عندكم 0669 28 79 31. تواصلوا معايا. عندكم شي اقتراح مرحبا، عندكم شي كومونتير ما بغيتوش ديروا الكومونتير سيغ اليوتيوب ما كاين حتى مشكل، صيفطوا لي الميساج الا بغينا نطوروا القناه ديالنا. وحتى الوليدات اللي بغاو يلتحقوا بالمجموعه ديال الواتساب اللي كنعطيو فيها الدروس دعموا التقويه بالمجان، مرحبا بكم. حنا نتمنوا لكم على التوفيق، واللي خصاتو شي حاجه انا راه الاشاره 24/24. الى اللقاء والى درس جديد وتمارين جديده ان شاء الله، بالتوفيق، مع السلامه.